السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شهي والدعاء. اليوم غادي نحضروا قلب اللوز. كيجي زوين بزاف. دونك غادي نبداو بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا 3 الكيسان ديال السميده الغليظه، ماشي المويان مي الغليظه هكا. بالنسبه للكيسان نفس الكاس اللي عبرت به السميده غادي تعبروا به كلشي، غتعبروا به السكر وكلشي. دونك هنا كما قلت لكم درت ثلاثه ديال الكيسان ديال السميده الغليظه. عندنا هنا كاس ديال سكر سنيده، نص كاس مع عمرش ديال الزيت، نص كاس ديال اللبن، يمكن لكم تعوضوه الا ما عندكمش بالحليب، وهنا 4 معالق صغيره ديال الخماره. ندوزو دابا للطريقه. كنبداو كنديروا السنيده مع السميده. بسم الله. وكنخلطوها مزيان، كنخلطو بمعلقه. غادي نضيف الخماره. دونك كنبداو بالنواشف هي الاولى. من بعد غادي نضيف الزيت ديالي، نص كاس اللي قلت لكم مع عمرش. نعاودو نحركو مزيان هكا. ونضيفو اللبن. الا ما توفر لكمش اللبن يمكن لكم تضيفوا الحليب. غادي نحركو على هذا الشكل. غادي نبقاو نخلطو حتى يدخلوا العناصر شويه، ولكن ما تعجنوهمش بيديكم، ماشي ما بغيناش تكون عجينه هكا مجموعه، غير العناصر تندمج مع بعضياتها. فاش تشوفوا العناصر اندمجات توقفوا على التحريك ديال الخليط ديالنا. دونك هكا كما كتشوفوا كيجينا على هذا الشكل. من بعد غادي نخليوه يرتاح على حساب. الا عندكم الوقت غادي تخليوه واحد الساعه يرتاح، ما عندكمش غتخليوه نص ساعه حتى هي كافيه. غادي تخليوه يرتاح يشرب مزيان. من بعد غادي نشوفوا نكملوا الطريقه ديال التحضير ديال قلب اللوز ديالنا. اذا هنا من بعد ما خلينا الخليط ديالنا يرتاح غادي ندوزو نوجدوا السيرو، لان كنحتاجوه خصو يكون بارد. بالنسبه للسيرو كنحتاجو 2 كيسان ديال الماء، نفس الكاس باش عبرنا اللي قلت لكم المره الاولى. دونك 2 كيسان ديال الماء درتهم هنا في الكاسرونه، مع كاس لارب ديال سكر سنيده كنديروه هنا. غادي نديروه يغلي لمده ديال 4 ساعات حتى كنشوفوا السيرو بدا كيعقد. من بعد غادي نضيفوا عليه 4 كاس ديال الماء زهر. اذا حتى يغلي مزيان ويعقد ويشد راسو، ونزيدوا عليه الماء زهر ديالنا. اذا هنا كما كتشوفوا معايا جبت المول اللي غادي ندخل فيه الفران قلب اللوز ديالي، دهنته بالزيت، ودرت الطبقه الاولى ديال الخليط اللي خليناه يرتاح ديال السميده والسكر والمكونات الاخرى. درت الطبقه الاولى على هذا الشكل. دونك قاديتها بالمعلقه بلا ما نبزت بزاف، غير نقادوها باش تجي مقاده مزيان وصافي. وهنا غادي نحتاجو اللوز. خديت هنا 80 غرام ديال اللوز اللي هرمشتو طحنتو مع راس معلقه ديال القرفه، 4 معالق صغيره ديال القرفه كيجي على هذا الشكل. دونك غادي نديرو من الفوق. وبالنسبه لهذه المرحله يمكن لكم تستغناو عليها الا ما توفر لكمش اللوز، راه يمكن لكم ديروا بلاش. غديروا نيشان طبقه وحده ديال السميده ديالنا، وبلا بلا اللوز الا ما توفرش ماشي مشكل، ماشي ضروري، على حسب الاذواق، على حسب اللي متوفر.
وغادي ندير الطبقه الثانيه، غادي نجي لهنا غادي ندير الطبقه الثانيه ديال السميده على هذا الشكل. نديرو شويهات كاملين. من بعد ما درنا هكا غادي نحاولوا نقادو بشويه هكا باش ماشي ندلكوها، باش تجينا الطبقه مقاده بالمعلقه ديالنا، نقادو بلا ما نبركو. دونك على هذا الشكل غادي نستمروا. الا كانوا شي بليصات خاويين يمكن لكم تزيدوا شويه ديال الخليط ديال السميده. صافي على هذا الشكل. ودابا تنجيبو السكين ديالنا هكا وكنطراسيوها، ما نقطعوش حتى للتالي، ما نوصلوش حتى للتالي، غير شويه، غير حد النص. كنبدا انا هكا ديما كنقطع في النص وعاوتاني على هذا الشكل. كل واحد يقطع على حساب القياس اللي باغي، واش صغيورين ولا كبار. اذا كنقطعوهم على هذا الشكل. انا كما قلت لكم راه ما كنوصلش حتى للتالي ديال المول حتى ودابا غادي نبداو نسوقوهم باللوز. كنديروا حبه وحده فوق كل طريف. كما شتيو معايا كتوجدوها في وقت وجيز، كتاخذش منا وقت كتير وكتجي لذيذه بزاف بزاف. شي هو كنديرها ديما في رمضان، كتجي غزاله. ضروري ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا. اذا من بعد غادي ندخلها للفران، غادي ندخلها طيب في الفران على درجه ديال الحراره 180 المده ديال 45 دقيقه ولا حتى لساعه. دونك نتوما حضيوها ساعه تشوفوها، وعلى حسب الفران ديالكم واش ديال الغاز ولا ديال الضوء. اذا هنا كما كتشوفوا معايا قلب اللوز ديالي طاب مزيان، تحمر وكلشي. دابا غادي نسقيه بالسيرو اللي وجدت قبل، اللي قلنا قبل وجدناه. خليناه برد مزيان والبقلاوه سخونه. غادي نسقيوها على هذا الشكل مزيان، نسقيوها مزيان. خصنا نسقيوها فريمون مزيان حيتاش كتشرب السيرو، كتشربو كله. من بعد غادي نخليوها تبرد. قلب اللوز كيتقدم بارد. اذا هذه هي الوصفه ديال هذا النهار. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الا عجبتكم الوصفه وجربتيوها تخليو لي كومونتير وخليو لي لايك، وما تنساوش تابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد. كنشكركم على المتابعه ونقول لكم الى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله.